سلام الله عليكم أصدقائي، أصدقائي الأعزاء، صديقاتي العزيزات. أتمنى أن تكونوا بألف خير، وأتمنى أن تكون الحياة تسير معكم بكل مرونة. أحببت أن أشارك معكم هذه اللحظات الجميلة من خلال هذا الفضاء الطبيعي الجميل والمتميز، والذي يرتاده مجموعة من الناس لقضاء عطلة نهاية الأسبوع. هو الفضاء الجميل. إذا أنا أحببت أن أشارككم هذه اللحظات الجميلة من باب الحب، ومن باب أني أحبكم، وأحببت أن أغتنم الفرصة لأشارك معكم هذه اللحظات كما ذكرت. ومن أجل هذا سأهديكم رسالة قصيرة جميلة جدا، أو هدية بسيطة. أتمنى أن تنال إعجابكم وإعجابكن أصدقائي صديقاتي العزيزات. أدعو لكم بوافر المحبة، أدعو لكم بوافر السعادة. أتمنى أن تحفكم السعادة وتحيطكم العناية الإلهية. أتمنى أن تقضى حوائجكم، وأن تحققوا أحلامكم، وأن تحققوا كل ما ترغبون فيه. أتمنى حقيقة أن يحقق كل منكم حاجته وحلمه وأمنياته. أحبكم كثيرا، الكثير من الحب والتقدير والاحترام لكم ولكل، ومتمنياتي لكم بالتوفيق والسعادة الدائمة والأبدية. كان معكم صديقكم العزيز لوميد بوهيميا، المشاء البوهيمي المهدي. Good luck.